من الشعر حكمة. يا سيدي فلأعترف أن الجواد الجامح المجنون قد خسر الرهان، وبأن أوحال الزمان الوغد فوق رؤوسنا صارت ثياب الملك والتيجان، وبأن أشباه الرجال تحكموا، وبأن هذا العصر للغلمان. يا سيدي فلأعترف أن القصائد لا تساوي رقصة أو هز خصر في حمى السلطان، أن الفراشات الجميلة لن تقاوم خسة الثعبان، أن الأسود تموت حزنا عندما تتحكم الفئران، أن السماسرة الكبار توحشوا، باعوا الشعوب وأجهضوا الأوطان. ولأعترف يا سيدي أني وفيت وأن غيري أخان، أني نزفت رحيق عمري كي يطل الصبح لكن خانني الزمن الجبان، وبأنني قدمت فجر العمر قربانا لأصنام تبيع الإفك جهرا في حمى الشيطان، وبأنني بعت الشباب وفرحة الأيام في زمن النخاسة والهوان. ولأعترف يا سيدي أني خسرت العمر في هذا الرهان، وغدوت أحمل وجه إنسان بلا إنسان. غنيت للقدس الحبيبة أعذب الألحان، وانساب فوق ربوعها شعري يطوف على المآذن والكنائس والجنان. القدس ترسم وجه طه والملائك حوله، والكون يتلو سورة الرحمن. القدس في الأفق البعيد تطل أحيانا وفي أحشائها طيف المسيح وحوله الرهبان. القدس تبدو في ثياب الحزن قنديلا بلا ضوء بلا نبض بلا ألوان. تبكي كثيرا كلما حانت صلاة الفجر وانطفأت عيون الصبح وانطلق المؤذن بالأذان. القدس تسأل كيف صار الابن سمسارا وباع الأمة في سوق الهوان بأرخص الأسمان. صوت المآذن والكنائس لم يزل في القدس يرفع راية العصيان. الله أكبر منك يا زمن الهوان، الله أكبر منك يا زمن الهوان. كانت لنا يوما هنا أوطان، وطن بلون الصبح كان، وطن بلون الفرح حين يجيء منتصرا على الأحزان، وطن أضاء الكون عمرا بالسماحة والهداية والأمان، وطن على أرجائه الخضراء هل الوحي في التوراة والإنجيل والقرآن. في كل شبر من ثراه تمهل التاريخ وانتفض الزمان، وطن بلون الصبح كان. يمتد من صوت المآذن في ربوع الشام للسودان، ينساب فوق ضفاف دجلة ينتشي فيها ويرقص في ربا لبنان، ويطل فوق خمائل الزيتون في بغداد في حلب وفي عمان. عيناه دجلة والفرات، جناحه يمتد في اليمن السعيد إلى ضفاف المغرب العربي من أقصى الخليج إلى ذرى أسوان. في مصر تاج العرش، في مصر تاج العرش
بين ربوعها ولد الزمان وكبر الهرمان. القلب في سيناء ينبض يحمل النيل المتوج بالجلال فتسجد الشطآن. وطن وطن تطوف عليه مكة كعبة الدنيا وبيت الحق والإيمان. في مصر تاج العرش بين ربوعها ولد الزمان وكبر الهرمان. القلب في سيناء ينبض يحمل النيل المتوج بالجلال فتسجد الشطآن. وطن تطوف عليه مكة كعبة الدنيا وبيت الحق والإيمان. وطن عنيد أيقظ الدنيا وعلمها طريق المجد، علمها فنون الحرب، علمها البيان. وطن جميل كان يوما كعبة الأوطان. ماذا تبقى منه؟ الآن تأكله الكلاب ويرتوي بالدم فوق ربوعه الديدان. الآن ترحل عنه أفواج الحمام وتنعق الغربان. الآن ترتع فيه أسراب الجراد وتعبس الفيران. الآن يأتي الماء مسموما ويأتي الخبز مسموما ويأتي الحلم مسموما ويأتي الفجر مصلوبا على الجدران. وطن بلون الفرح يبدو الآن محمولا على نعش من الأحزان. جسد هزيل في صقيع الموت مصلوب بلا أكفان. وطن جميل كان يوما كعبة الأوطان. الآن ترتحل الرجولة عن ثراه ويسقط الفرسان. في ساحة الدجل الرخيص يغيب وجه الحق، تسقط أمنيات العمر، يزحف موكب الطغيان. في ساحة القهر الطويل يضيع صوت العدل، تخبو أمنيات الفجر، تعلو صيحة البهتان. وطن بلون الصبح كان، وطن كبير أنت في عيني، هزيل في ظلام السجن والسجان. وطن جسور أنت في عيني، ذليل في ثياب العجز والنسيان. وطن عريق أنت في عيني، أراك الآن أطلالا بلا اسم بلا رسم بلا عنوان. وطن بلون الصبح كان، في أي عين سوف أحمي وجه ابني بعدما صلبوا صلاح الدين يا وطني على الجدران؟ في أي صدر سوف يسكن قلب ابني بعدما عزلوا صلاح الدين من عين الصغار وتوجوا ديان؟ يا للمهانة عندما تغدو سيوف المجد أو سمة بلا فرسان. يا للمهانة عندما يغدو صلاح الدين خلف القدس مطرودا بلا أهل بلا سكن بلا وطن بلا سلطان. في كل شيء أنت يا وطني مهان. من علم الأسد الأبي بأن ينكس رأسه ويهادن الجرذان؟ من علم الفرس المكابر أن يهرول ساجدا في موكب الحملان؟ من علم القلب النقي بأن يبيع صلاته ويعود للأوسان؟ من علم الوطن العريق بأن يبيع جنوده ويقايد الفرسان بالغلمان؟ من علم الوطن العزيز بأن يبيع ترابه للراغبين بأبخس الأسمان؟ من علم السيف الجسور بأن يعانق خصمه ويعلق الشهداء في الميدان؟ يا أيها الوطن المهان إني بريء منك، يا أيها الزمن الجبان إني بريء منك، إني بريء منك. من الشعر حكمة.